أتقدم بالشكر الجزيل لكافة العاملين في قناة الأنبار الفضائية، وبالخصوص العاملين على هذا البرنامج، وللأخ المخرج المبدع الأستاذ مصطفى، وللأخ الشاعر مقدم البرنامج الأستاذ محمد سرحان شعباني، الله يبارك فيك، وللأخوة المصورين وجميع العاملين. أتمنى لهم النجاح، وأبتهل إلى الله العلي القدير أن يحفظ بلادنا الغالية إن شاء الله، ومحافظتنا العزيزة من كل مكروه إن شاء الله بأهلها، وأن يمن على شعبنا بنعمة الأمن والأمان، إنه ولي ذلك والقادر عليه إن شاء الله. إن شاء الله. أستاذ محمد، أنا عندي مو بس قصيدة واحدة. والله أنت إن شاء الله البير يقول البير العتيج ما يخلى. إن شاء الله، الله يحفظك. أقول قصيدة للعراق، أقول نعم. بداية، يعني بداية القصائد، بداية نعم. القصائد. نعم. أقول على مودك تركنا العجل والشاه، وبقيت بلا هوية بس عراقي. الله. وشنو الفايدة والوطن مجروح إذا يوصل مرضنا للتراقي، وإذا تتجمع شيعة عمر فد يوم تحن سنة علينا للتلاقي. وعرفك ابن أمي وراضع وياي، الله، ومن شعري تعرف الاشتياقي، وسألك عن شعب لو قسموه شلون، اي نعم، هم يبقى مثلنا بدون باقي. الله. حليب امك وامي ماكو منه، تعرف ماكو بغلاتش كثر راقي. وين ابن الاصيله بقصب ميسان، الله الله، تعرف فرقاك يعني احتراقي. ناعور الرمادي يساوي ميسان، نعم. والبصره سكنت لبي وحداقي. أبالك لا تضيع الوطن مرة، وخويك لو وقع بالضيق مرة سألنا عليك مرة بأثر مرة، لأن ابن الوطن غالي علي. الله. أبد أبد ما يوم ننزل من علينا، ومحبتنا بعمرنا ومن علينا إلك ما بها جودة ومن علينا، عراقيين تجمعنا الهوية. الله الله الله. القصيدة الله. أستاذ العزيز. اي نعم، القصيدة، اي والله، بعنوان ضمير العراق. إن شاء الله. أقول مر بينا الحصار ومر حروب هواي، ايمت يا صبر من الصبر تجزع، وكل ما نبني طوفه بحايط العمران فلشها الظلم، الله، بالهاون ومدفع. مكتوبة علينا الدم يصير انهار، وجيوش اليتامى والدمع يدمع. آلاف الأرامل والبطالة جيوش، والحق ما إله شراي لو مسمع. وبسالف زمانك يا عراق الخير، من مرت جيوش الظلم ما ترتعش بيك اليوم ساكت. الله كريم. شبيك اليوم ساكت بالله قل لي شبيك، قامت فجرك وشمسك بعد تطلع. قامت يظهر المهدي وابن خطاب، لو يظهر علي يسجد على المركع. الله. معروف الجزائر انطوا المليون، دفعناهن كثير ومثلها مربع. اي والله مربع. ومن نوح السفينه يا صبر ايوب، تدفع بالدماء انهار وملوع. شد عزمك يا بيت الاولياء الدين، الله، عارفك ما تهاب وابد ما تركع. ما تركع، لا والله. قوم اكرب حزامك على جروحك دوس، عافيه، ما زنجر السيف سيوفك وتلمع. يا ليث الاصيل الماء على كل يث، ملائكه الاله مأيده وتسمع، وياه اللي يوقف بصوبك يطاول بيك، من ينجمع صفر وياك ما يطلع. وما ينكر خبزتك يا ابو النهرين، الله، بس خاين الغيره وخاين المرضى. اي نعم. وادري جروح بيك وصار مدملات، وبسم الله معافى، بسم الله معافى، وصحتك ترجع. عليك دموع دم وتسكب من العين، يا عنوان الاصاله وللشرف منبع. عافيه. سالم يا عراق الامل والتاريخ، احطك وسط قلبي ولا تظن نقنع. الله الله. احطك الله وسط الله قلبي ولا الله تظن نقنع. صح لسانك والله يا ابو هالشايب هذا طلع بله. الله يحفظك. ابو رائد، ابو رائد، ابو سعد، انت بالنسبه لك بحر من الشعر. الله يبارك فيك. عمك حمد سريجه، الله يسلمك، اخويا، اخوك وعمك. إيه؟ ما على الخير تخير. الله يبارك فيك. اي نعم. بس عندك قصيده للوطن وطنيه. اي هاي. أي نعم. تراث مال ثوره العشرين. اي نعم. يمكن. أي نايل هي لو قصيده. لا قصيده. قصيده. أي نعم. يا ريت نسمعها منك. بس اغرى جدا عن بيت زهيري للوطن. طبعا. يا صاح دمعي نزل فيض العرم، من علي من حيث حملي ثقل طن ورطل، من علي من صار وقت حلو مان الخو من علي، قلب سعيرة غضا ونيران بوق غراب، جيش علينا الوقت اسود تقول غراب، صرنا شبيه النسا والعملوها غراب، البرجيلها ما حظت ما اخذت السيد علي. الله. صروف الليالي لفن يمي يا صاحب وجن. نيرانهن من غضب جوف يا عالم وجن. طويل ليل الدجا اظلم وحالك وجن. الله. ما شفت منه فجر اشرق علينا وبان. كثر خيام العصر فوق الحمولة وبان. بس باغين احنا العرب اهل الدلال وبان. وهالضيم لو عالجمل ينكسر ظهره وجن. الله. هالضيم لو عالجمل ينكسر ظهره وجن. مثل الكرب بالصبخ بزرعه سقى ما شله. خلونا الانذال لكل الدول ما شله. ساري بليل الدجا حاف الجدم ما شله. الله. لي وين اشرد بعد من الدهر جار لي. مذبوح ذبح الجمل بسكين من جار لي. بي خوي غدر ما صار من جار لي. ويبغى العراق الجبل شيالي لما شله. يبغى العراق الجبل شيالي لما شله. يا عراق يهجم عدونا وجار. ما جرنا ذبنا بلهيب الغضا وبالنار. ما جرنا احنا رواس وبغينا جبال. الله. ما جرنا واللي اسع رمل بلحظة رماه وهوى. حكي العدو مغبله يشبه الريش بهوى. ما لي معاهم حكبوا ولامهم مع هوى. ولو يحرقونا بلهب سجيل ما جرنا. الله. لو يحرقونا بلهب سجيل ما جرنا على القصيدة. قبل القصيدة انت هيجتني على زهيري، اريد انطيك بيت زهيري واحد. يلا. يا صاح لا تشتفي عز الليالي ترد. نعم. وخيل الاصايل ابد ما غير صافي ترد. دنياي تفتر عكس مني الغوال تريد. وحاسبك بالجرى يوم من زماني جار. شتفني ايد ورجل وقتي علي من جار. فزعت منهم ولا لي فزع من جار. وتسحن توال العقل كل حسب لي. الله الله. كمل ابو رائد والله هي جتنا. بليل وقارنك حيلات. اي نعم. بليل وقارنك حيلات شعبنا الغادهن يصهل العجم بظهورهن فرسان ذول جبال معهم تل. هذول هديب بالكلفات. ام صابه يثور ما ينشل. لا والله. هذول معدن الثورات مثل الليث من يزعل. اي نعم. هذول معدن الثورات مثل الليث من يزعل. وافهم على الحكي شو نقول وابالك بالحكي تجهل. منهن ثورة العشرين اسمها باقي مسجل. اي والله. اي والله. منهن ثورة العشرين. نعم. اسمها باقي مسجل. هذيك الغادة شعلان. الله. شعلان ابو تشون ابن الرميثة. والله. هذيك الغادة شعلان اسأل يرد تسأل. قالوا مات بس ما مات. اكل شعلان ابو تشون. لا والله ما قالوا مات بس ما مات. من اسم القاع تتزلزل. الله. نعم يا ابن العراق اللي الحراير سور مثل السيف من ينسل. اي نعم. نعم يا ابن العراق اللي الحراير سور شعلان ابو تشون. نعم. نعم يا ابن العراق اللي الحراير سور مثل السيف من ينسل. نعم يا ابن العراق اللي الحراير سور مثل السيف من ينسل. وحشم ضارب سليمان يوم الكون ما يختل. ان شاء الله. طاري المحمود. نعم. ذبح لشمن. وحشم ضارب سليمان يوم الكون ما يختل. ذبح لشمن دحم على الموت مثل الليث المزنجل. ذبح لشمن دحم على الموت مثل الليث المزنجل. هيك احنا العراقيين نموت بطال ما ننذل. نعم. هيك احنا العراقيين نموت بطال ما ننذل. نعبر على الشهادة صفوف وشجاع نحارب المحتل. الله. نعبر على الشهادة صفوف وشجاع نحارب المحتل. وسلامتكم. هذا سريجع. شو التحرم من سريجع؟ وسلامتكم. اي والله. ابو سعد.